أهلا وسهلا فيكم. وصفتنا لليوم وصفة الكل بيحبها وطريقتها سهلة، وأكيد لما نعملها بالبيت بتكون أوفر من إنه نشتريها من برا من المحلات. رح نعمل اليوم وصفة التشيز كيك مع مربى التوت الأزرق المعروف بالبلوبري. لكن قبل ما أبدأ حابة أطلب منكم تدعموني وتشتركوا في القناة حتى نقدر نوصل 1000 مشترك ونقدر نكمل ونقدم لكم الوصفات السهلة والشهية. المكونات اللي بنحتاجها لعمل البلوبري تشيز كيك: 200 جرام من بسكوت القمح، 300 جرام من الجبنة الكريمية، 400 ملي من كريمة الخفق الخاصة بالحلويات، ربع كوب من الماء، معلقة كبيرة من الجيلاتين، معلقة كبيرة من عصير الليمون. ومن الممكن إنه نستبدل الثلاث مكونات بتحضير ظرف من جيلي الليمون الجاهز، ثلث كوب سكر ناعم، 80 جرام من الزبدة المذابة، وأخيرا مربى البلوبري. في أول خطوة رح نطحن البسكوت في محضرة الطعام. وطبعا لو ما كانت متوفرة عنا ممكن نوضع البسكوت في كيس ونطحن البسكوت بشكل يدوي. نستمر في عملية طحن البسكوت حتى يصير عنا ناعم بهذا الشكل. لتحضير الطبقة الأولى رح أضيف الزبدة المذابة على البسكوت المطحون، بنقلبهم مع بعض بشكل جيد حتى تمتزج الزبدة مع البسكوت بشكل كامل. جبت القالب الخاص بالتشيز كيك، وهذا القالب مقاسه 20. أكيد لو استعملنا قالب مقاسه أكبر راح تكون التشيز كيك ارتفاعها أقل. بنوضع خليط البسكوت والزبدة في القالب، وبعدين بنضغط عليه حتى ينرص بشكل متساوي ويتماسك. رح أحط القالب في التلاجة حتى يتماسك البسكوت، ورح أتركها في التلاجة لمدة 30 دقيقة. لتحضير خليط الطبقة الثانية، أول شي رح أضيف الجيلاتين على المي وأحركه وأتركه على جنب لمدة 10 دقايق. خلال هاي الفترة رح أجهز باقي المكونات. بنضيف الجبنة الكريمية في الوعاء، والسكر الناعم، وعصير الليمون. نخلط المكونات مع بعضها حتى يصبح المزيج ناعم وخالي من أي تكتلات. في وعاء آخر رح أضيف كريمة الخفق الخاصة بالحلويات، نخفقها باستخدام المضرب الكهربائي على سرعة عالية حتى تتماسك وتشكل قمم بارزة. زي ما شايفين هيك بتكون تماسكت بشكل ممتاز.
بعد ما جهزت مزيج الجبنة الكريمية وكريمة الخفق والجيلاتين تشرب المي وصار جامد، رح أذوب الجيلاتين في الميكروويف لمدة 10 ثواني. شوفوا هلأ كيف صار بشكل سائل. رح أضيف خليط الجبنة الكريمية والسكر على كريمة الخفق وبخلطهم مع بعض حتى يمتزجوا بشكل جيد. وهلأ رح أخذ معلقتين إلى 3 ملاعق من الخليط ورح أدوبهم بالجيلاتين. وبعدين برجع بضيفهم مرة تانية على الخليط وبقلبهم معاه حتى يمتزجوا مع بعض. جبنا قالب التشيز كيك من الثلاجة ورح نضيف عليه الخليط فوق طبقة البسكوت المتماسكة. نفردها حتى تتوزع بشكل متساوي في داخل القالب. وبنرجعها على الثلاجة حتى يتماسك الجيلاتين لمدة 8 إلى 10 ساعات. بدي أشارككم طريقة تانية للتقديم بتكون كتير مناسبة في العزومات وسهلة. عندي هاي المرطبانات الصغيرة، حضرت كمية إضافية من البسكوت بدون زبدة. رح أضيف طبقة من البسكوت في المرطبان وبعدين بضيف الطبقة الثانية من الخليط اللي حضرناه وبنوضعها في الثلاجة حتى تتماسك وتجمد. بعد مرور 10 ساعات طلعت قالب التشيز كيك من الثلاجة ورح أضيف عليها الطبقة الأخيرة من مربى البلوبري اللذيذ. نفرده على سطحها كمان حتى يكون بشكل متساوي. وهيك صار جاهز. وبنفس الطريقة بضيف مربى البلوبري على المرطبانات بعد ما جمدت وتماسكت. شوفوا شو حلوة هاي الطريقة وسهلة في التقديم. طلعنا التشيز كيك من القالب، شكلها كتير حلو وصدقوني لما تجربوها رح تلاقوا طعمها أحلى. وصفتنا سهلة وشهية ومتأكدة إنها رح تعجبكم. شاركونا برأيكم في التعليقات واعملوا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب للقناة.
وشوفوا الفيديوهات السابقة، ولا تنسوا تفعلوا جرس التنبيه حتى توصلكم كل الوصفات الجديدة. وصحة وهنا مع فليفرز باي رنا.